عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، مع لافتة دينية جديدة ومع باب من أبواب الخيرات والطاعات لله تعالى. النهاردة إن شاء الله هنتكلم مع بعض عن موضوع في غاية الخطورة وعن آفة عظيمة قد انتشرت في المجتمع بصورة عظيمة مؤلمة، وخاصة على مواقع التواصل الاجتماعي. هذا الموضوع وتلك الآفة العظيمة هي أن بعض الشباب يقوم بتصوير بعض كبار السن الفقراء أو الضعفاء أو بعض الناس المعاقة ذهنيا، ويقومون بتصوير هؤلاء الناس وهم يحقرون من شأنهم ويستهزئون بهم عن طريق ضرب هؤلاء الناس، عن طريق شتم هؤلاء الناس، عن طريق جر هؤلاء الناس على الأرض. وده كله وواحد بيصور وهم يضحكوا علشان في الآخر بعد التصوير ده هو يطلع الفيديو على الفيس أو على اليوتيوب يجيب له مشاهدات كتير. طيب أنت أيها الشاب الذي فعلت هذا الفعل القبيح القميء، هل أنت تعلم أن هذا الأمر حرام شرعا؟ نهى الله عز وجل وحرمه في قرآنه، ونهى عنه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في سنته. ما احنا يا جماعة علشان أي واحد فينا يعمل حاجة لابد إن هو بيرد الحاجة دهية الأصلها. إيه الأصل بتاعها؟ هل الأصل بتاع الحاجة دي حرام ولا حلال؟ طب ما تيجي نسمع ماذا يقول الحق سبحانه وتعالى. قال الله تعالى في سورة الحجرات: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. هكذا قال الله عز وجل. فالله عز وجل قد بين في آياته تلك الآيات الحكيمة أن هؤلاء الأشخاص الضعفاء الفقراء المرضى قد يكونوا عند الله عز وجل أحسن وأكرم مني ومنك. ليه؟ علشان أنا الراجل ده ممكن يكون عمل بالعمل ده هو قد ارتقى منزلة عظيمة عند الله عز وجل، أحسن مني وأحسن من هذا الشخص الذي يستهزئ ويحقر من شأنه ويقلل منه. طيب ما ربنا برضو قال لك تاني: ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. ما هو انت لما بتيجي تتريق على الراجل ده هو المريض او الفقير او الضعيف ده هو، انت بتتريق عليه ليه؟ ما انت يا اما متكبر عليه، انت شايف نفسك اعلى منه في المكانة، اعلى منه واحسن منه، فبالتالي انت بتعمل القصة ديت من باب التكبر. طيب انت لما انت بتيجي تتكبر كده يبقى انت ارتكبت مصيبة وكبيرة من الكبائر في حق نفسك عند الله تعالى. وإما أن تكون وأنت تحقر منه، يعني أنت بتعايره بمرضه، بتعايره بفقره، فدي برضه مصيبة تانية، علشان الله عز وجل هو الذي كتب عليه هذا المرض وكتب عليه هذا الفقر. فأنت بهذه الأفعال القبيحة ارتكبت اسما عظيما عند الله تعالى. طيب اسمع ماذا يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره
ولا يخذله التقوى ها هنا. وأشار الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى صدره 3 مرات، هكذا يشير الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، كل المسلم على المسلم حرام، ماذا؟ دمه وماله وعرضه. هكذا قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. وقال الحبيب المصطفى في حديث آخر: ألا أخبركم بأهل الجنة؟ ألا أخبركم بأهل الجنة؟ كل ضعيف متضاعف لو أقسم على الله لأبره. ألا أخبركم بأهل النار؟ كل عتل جواظ مستكبر، أو كما قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. فالناس كلهم عند الله عز وجل سواسي كأسنان المشط، لا فرق بين غني ولا فقير، لا بين ضعيف ولا قوي، لا بين سليم ولا مريض، إلا بالتقوى والعمل الصالح، إلا بالعمل الصالح عند الله تعالى. لذلك يقول الله عز وجل في سورة المطففين: إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون، وإذا مروا بهم يتغامزون، وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين، وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون، وما أرسلوا عليهم حافظين، فاليوم أي يوم القيامة، فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. يا جماعة الأمر بسيط. في بعض الناس يعني مش واخدة بالها من إن هذه الأفعال القبيحة يعني قد يكون مأواها جهنم والعياذ بالله. نسأل الله العلي القدير أن يهدي شبابنا وشباب المسلمين، وأن يهيئ لنا من أمرنا رشدا، وأن يجعلنا من عبيده السعداء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.